قال لك احنا الحلوة في العيد الكبير ما نديروهاش، بصح هذا ما ديروهش. السلام عليكم، نروحوا نديروا كيكة العيد ولا كيكة الكبش. هدايا على بالي ولادكم راهم vacances، تقدروا ديروهم معاهم، على بالي راح يعجبهم الحال. وصفه سهلة بالمارشميلو والشوكولا، واحد البنه سهلة مهله وبنتها كي العادة لابال، ولازم ديروها نهار العيد. الحاجة الاولى، في récipient درت 6 حبات تاع البيض مع la vanille، 200 غرام تاع السكر، قرصة تاع الملح، ونطلعهم مليح بال batteur حتى نحصلوا على قوام كريمي ويكون طالع بهذا. بعد ما خلطتهم مليح درت لهم 50 مليلتر تاع الماء، 50 مليلتر تاع الزيت، خلطتهم غير بال fouet، ونزيد عليهم 200 غرام تاع الفارينه و40 غرام كاكاو وثلاث مغارف كبار تاع المايزينا و paquet تاع خميره الحلوة، ونخلط كلش بهذه الطريقه. نحطهم في قالب مدور، القطر تاعو مكتوب تحت la vidéo، درت فيه papier cuisson، ندخلها الطيب، تدي لكم واحد 45 دقيقة في الطياب. بالنسبة la farce تاع الكيك، درت ganache au chocolat، هنا ديت 250 غرام les pistoles noires تاع pâtissier، وزدت عليهم 250 غرام تاع la crème liquide 35% مادة دسمه، نحطهم فوق حمام مائي حتى وين يذوب كلش، نغلفها هكذا papier film ونحطها تبرد في فريجيدير. الكيك تاعي بعد ما طاب قسمته على اثنين، يجي بزاف خفيف وهايل، تقدروا بلا ما تشربوه كامل بالحليب. هنا حكمت chantilly mascarpone اللي هي كريمة شونتيي، كنت ضفت لها كمية صغيرة تاع الماسكاربون وطلعتهم مليح، ودخليت فراغ في الوسط وحطيت هذيك la ganache اللي كنا خدمناها وغلفتها كامل بهذيك ال chantilly بال mascarpone. لازم يكون بيض هكذا باش après كي نديروا المارشميلو، انا درت هذا الشكل الدائري، تقدروا ديروا اي شكل يكون متوفر عندكم، ما هذوك الفراغات يكونوا ابيض. وتجوا تشكلوا الراس تاع الكبش، ديروا فيه العينين بيوضه وتزيدوا ديروا هذوك نقاطي الكحوله، الرجلين بلا ما ننساوهم، وديروا الودنين هكذا. بهذه الطريقة يجي شكلهم بزاف شباب، لازم تجربوه وتقولوا لي، وبصحتكم.